غواصة القرش الروسية، وحش الأعماق القادر على محو أوروبا بأكملها. القرش أو تايفون كما يسميها الناتو تعد من أكبر الغواصات النووية الروسية التي تحمل صواريخ باليستية في العالم. تستطيع هذه الغواصة محو نصف الولايات المتحدة وأوروبا كلها من على وجه الأرض في حال إطلاقها لجميع حمولتها من الصواريخ في زمن قياسي. نستعرض لك عزيزي المشاهد في هذا الفيديو القدرات القتالية والمواصفات العامة لغواصة القرش الروسية. بدأ مشروع 941 لغواصات أكولا، والتي تعني بالروسية القرش في العهد السوفيتي، في عام 1972، وكان الهدف إنتاج غواصة نووية تستطيع حمل صواريخ باليستية عابرة للقارات، وأن تكون منافسة وموازية للغواصات الباليستية الأمريكية من الفئة الأوهايو. وتولى مهمة تصميم الغواصات فريق يترأسه المصمم السوفيتي الشهير سيرجي نيكيتيش كوفاليف، والذي نجح فريقه في صنع 6 غواصات من هذا النوع بأحواض بناء السفن التابعة لشركة سيفماش في مدينة سيفيرودفينسك الساحلية في الفترة من عام 1977 إلى 1989، ودخلت الخدمة رسميا في 12 من ديسمبر في عام 1981. ولا يزال تصميم الغواصة ينظر إليه باعتباره ملك تصاميم الغواصات بلا منازع. المواصفات العامة: تتميز فئة القرش من الغواصات بوزن ضخم يصل إلى 48,000 طن وهي غاطسة، و24,500 طن وهي على السطح. يبلغ طولها حوالي 175 مترا، وعرضها 23 متر، وارتفاعها 11.5 متر، وهي مزودة بمفاعلين نوويين مائيين بقدرة 190 ميجاوات لكل منهما. تغذي هذه الطاقة محركين توربينيين بقوة 50,000 حصان للواحد، ويدفعان غواصة القرش بسرعة تصل إلى 50 كيلومترا في الساعة تحت الماء، وعلى السطح بسرعة تصل إلى 41 كيلومترا في الساعة، وتستطيع الغوص لأعماق تبلغ 480 مترا. تصميم الغواصة جعلها قادرة على استيعاب مرافق معيشية مريحة لطاقم مكون من 160 فردا، وهي غاطسة تحت الماء لمدة تصل إلى 180 يوما. هيكل الغواصة: تم بناء القرش ببدن مزدوج مكون من هيكلين منفصلين، بينها 5 هياكل داخلية مضغوطة من التيتانيوم تحصن أقسام التوربيدات، ويربط بينهما الغطاء الخارجي للغواصة، وهي أوسع من أي غواصة أخرى بنيت على الإطلاق. يحمي هذا البناء القوي متعدد الهياكل حمولة الغواصة التدميرية الضخمة من صدمة الإطلاق، كما يوفر لطاقم الغواصة حماية أكبر في مواجهة الأسلحة المضادة للغواصات. وبعيدا عن سبب ضخامة وحجم غواصة القرش، فإن هناك حقيقة تقول أنه لا توجد أي غواصة محصنة ضد النقد، إلا أن غواصات القرش تعتبر بحق أعجوبة هندسية حتى بين المحللين الغربيين. تسليح غواصة القرش: يتألف الجزء الحربي للغواصة من 20 صاروخا باليستيا حاملا للرؤوس النووية من طراز RSM 56 بولوفا، والذي يبلغ مداه 8,000 كيلومتر. تكمن خطورة هذه الصواريخ ليس في مداها الكبير، وإنما في قدرة الصاروخ الواحد لحمل 10 صواريخ نووية، أي أن الغواصة الواحدة من القرش تستطيع حمل 20 رأسا نوويا. وبجانب أسلحة الردع السابقة، تتسلح الغواصة ب6 أنابيب لإطلاق التوربيدات، 4 من عيار 533 ملم و2 من عيار 650 ملم، بالإضافة لصواريخ كروز المضادة للسفن من طراز فيوغا، بالإضافة إلى 8 منظومات دفاع جوي قصير المدى من نوع سام إغلا. كيف تستطيع غواصة واحدة من القرش أن تهدد أوروبا وأمريكا بأكملها؟ عملياً، قد تبحر هذه الغواصات في حالة اندلاع حرب نووية، وستحاول الاقتراب من الولايات المتحدة أو دول الناتو لأقرب مسافة ممكنة قد تصل إلى مئات الكيلومترات،
حيث تستطيع غواصات القرش الروسية الإبحار تحت الجليد بين القطبين الشمالي والجنوبي بفضل احتوائها على معدات تكسير الجليد. فأنت لن تعرف أين هي الغواصة ولا من أين ستشن هجومها، هل من المحيط أم من القطب الشمالي أو الجنوبي؟ هذا الاقتراب لن يكون مخاطرة بلا فائدة، فعندما تطلق الغواصة صاروخا من على بعد 500 كيلومتر مثلا من الهدف، سيحدث هذا الهجوم في غضون دقائق، وسيكون وابل نووي مدمر للبنية التحتية لدول حلف شمال الأطلسي الناتو، ولن يكون هناك وقتا متاحا للدفاعات والإنذار المبكر لتدمير الصواريخ في الجو قبل وصولها للهدف. مصير غواصات القرش. كان من المقرر إنتاج 8 غواصات من الفئة أكولا، لكن لم ينجح الاتحاد السوفيتي في السيطرة على التكاليف الباهظة التي كانت تتطلبها عملية الإنتاج، خصوصا فيما يتعلق بالعناصر والمواد الغالية الثمن التي كانت تستخرج لتستخدم في عملية التصنيع، ومنها التيتانيوم الذي يشكل البنية الأساسية لهيكل غواصة القرش. فمن المعروف أنه يصعب التعامل معه واستخراجه تحت أي ظرف من الظروف، وبشكل خاص في الكميات الهائلة التي تتطلبها عملية تصنيع غواصة بحجم القرش. لذلك تم إلغاء تصنيع غواصتين منها واكتملت 6 غواصات. ولكن وفق نص إحدى اتفاقيات نزع السلاح التي وقعتها روسيا والولايات المتحدة الأمريكية في بداية تسعينيات القرن الماضي في عهد غورباتشوف، كان على روسيا القيام بسحب 3 غواصات أكولا من الخدمة، وفعلا تم نزع المفاعلات النووية من هذه الغواصات التي تعمل بالطاقة النووية وبقيت راسية منذ عقود في موانئها. وبحسب تصريحات وزارة الدفاع الروسية، ويوجد في تشكيلة الأسطول الروسي الحربي في الوقت الحاضر 3 غواصات ذرية من فئة القرش، وهما أرخانجيلسك وسيفرستال وديمتري دونوسكي، التي تجري على متنها تجارب نظام بولافا الصاروخي. وعلى الرغم من أن كل التقارير والتصريحات القادمة من روسيا تؤكد أن غواصات القرش لا يزال أمامها سنوات للخروج من الخدمة، فإن التقارير الأمريكية تشير إلى أن أسطول الغواصات الروسي من فئة القرش لم يعد متبق منه في الخدمة الفعلية سوى غواصة واحدة، وهي ديمتري دونوسكاي. وعلى أي حال، لا تزال الخطط الروسية المستقبلية لهذه الغواصة غير واضح، وتشير التقارير إلى أنها ستبقى في الخدمة حتى عام 2026، وسيتم التخلص التدريجي من غواصة ديمتري دونوسكاي جنبا إلى جنب مع غواصات دلتا التي تخدم حاليا في الأسطول الشمالي، فيما ستتربع على العرش في العقود القادمة الغواصات النووية من فئة بوري الروسية الاستراتيجية الجديدة، التي تتميز بتصميم جديد تماما لما بعد الاتحاد السوفيتي. والمفهوم الأساسي البسيط لها هو أن البحرية الروسية تريد غواصة استراتيجية أصغر حجما وأخف وزنا، وتوفر حمولة قتالية تدميرية أكبر. وفي نهاية الفيديو عزيزي المشاهد، برأيك هل تتفوق غواصات القرش الروسية على مثيلتها الأمريكية من فئة الأوهايو، أم أنها مجرد أداة قتل تفتقد للتقنية كما وصفها الغرب؟